عليكم. واسمك خويا؟ ابراهيم محمد نجيب. وين تسكن؟ بيض. واش راهو خاصك؟ هذا ما كان. وعلاش واش دير بها انت؟ واش دير بها؟ نقرا بها ونروح بها نحوس بها برك. حوس بها هذا ما كان. تروح تقرا. اما سنة تقرا. تقرا مليح ما تقراش مليح. نقرا مليح صح. صح واش؟ حبونا قبل. يهبلوك وعلاش يهبلوك؟ داروا في كرنفال. ولا غير كرنفال. داروا في كرنفال عدل هذا كرسي. البارح. واش داروا لك البارح؟ حبوا عليا. وعلاش؟ حبوا يحقروك. وانت علاه؟ ما على باليش. انت على بالك؟ وانا ماشي انا يا اعطيهم قاعد بلاصتي هما يخدموا حاجة والجو كنت عاقل؟ يا أصلي. صح قال حافظ القرآن صح؟ اه. شحال حافظ؟ 10. حافظ 10 برك، شحال في عمرك؟ 9. شحال معول تحفظ؟ شحال حاب تحفظ؟ 15. تحفظ 15 وتحبس؟ نعول هنا 20. وباش هكا شحال كاين من الحزب؟ 60. راك حاب تحفظ 60 صح؟ 15 اللي روح. لو كان تحفظ 60 نجيب لك انا cadeau واحد. لو كان تحفظ 60 انا نجيب لك cadeau واحد اخر. توعدني تحفظ 60 صح؟